السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نبداو فورماسيون خاصه بالبايثون. بايثون هو من بين احسن لي لونغاج بروغراماسيون يمكن نهضروا عليهم، واللي بطبيعه الحال يمكن نخدموا فيه في بزاف ديال المجالات. يعني يمكن نخدموا فيه ديسكتوب، يعني نخدموا دي زابليكاسيون اللي نخدموا فيهم في البيسي، ويمكن نخدموا فيهم الويب بطبيعه الحال الا زدنا ليه بارفوا كيلكو فريم ورك بحال جانجو. الوغ حنا على العموم غنبداو دابا في لي باز، وغنحاولوا من الحويجات اللي معروفين على البايثون. واحد الانسان اللي يلاه بيبدا البروغراماسيون بيفهم الالغوريثم، سي ميو انه يبدا بالبايثون، دونك سو سغا بوكو ميو في هاد لو كا. الوغ الا جينا هنايا دونك غادي نخدم بطبيعه الحال بان ايديتور غراتوي، وهاد ليديتور غادي يكون هو الفيزيو ستوديو، اللي يمكن لكم تلشارجيوه من اي سيت، من اي موقع. دونك ولا دخل لجوجل طابي تيليشارجي فيزيو ستوديو كود، او يمكن اللي قلت لكم قبل في فيديوهات سابقه اللي كنا هضرنا فيهم على ووردبريس ولا اتش تي ام ال، انك تدخل لو سيت ديال نينيت. دونك هنا ما كاينش مشكل، ولكن الا كان شي واحد عنده مشكل غنخلي لكم لي ديتاي ديال التيليشارجمون ديال هذا البتي لوجيسيال. حاجه اخرى مهمه في هذا اللوجيسيال اون فوا تبديت تخدم به البايثون، ف باش مزيان الفيجوال ستوديو فيه لي بلوغين بريسك لو ميم برينسيپ اللي تيكون في ووردبريس. يعني كاينين دي شنو هما لي بلوغين؟ هما اضافات دي زيكستونسيون اللي حنا تنحطوهم في هاد ليديتور باش يولي تيخدم لينا مزيان، ويقدر يخدم لنا بحال ان وي سي ويك. شنو هي وي سي ويك؟ بين قوسين وات يو سي از وات يو جيت، يعني داكشي اللي تتشوف هو اللي غادي تحصل عليه. بمعنى تيمكن ليا نبروغرامي وتنشوف الباساج بريسك ليكزومبل ديال دريموفر في الاش تي ام ال وفي بي اش بي في لي زوطخ لونغاج. ما عليناش، حنا غنبداو دابا بالاكستونسيون. اول حاجه غادي نوركو عليها، تنجي لهاد لوبسيون هنايا تيعطيني لي زيكستونسيون، تنجيو نوركو على بايثون. وبطبيعة الحال كاين اناكوندا راه يمكن لكم تخدموا به، كاين الباي شارم، كاينين بزاف ديال لي لونغاج. كاين الايدلي ميم ديال بايثون اللي يمكن لك انك تخدم عليه بشكل مباشر. هذا من جهه. حاجه اخرى قبل ما نبداو، فضروري انك تيليشارجي وتانستالي البايثون، وهذه من الامور اللي هي مهمه. اذا باش نعطيو نظره لهاد المعطيات، دونك باش نتيليشارجي الفيزيو ستوديو، دونك بكل بساطه غنكتب فيزيو ستوديو كود، وهنا غادي يطلعوا ليا بزاف ديال لي لوجيسيال. هنا غادي نوريك ديريكتومون على داونلود، وغادي نلقى هنا اوتوماتيكمون ويندوز. هو راه ليك غاتوي، وراه لي ديسپونيبل في لينكس او في الماك. تيليشارجمون غادي تختار لا فيرسون اللي عندك حاليا. لا فيرسون اللي هي كاينه هي ديال 64، وهنا يمكن لك دير سيستم انستالر بوغ الي بلو لوان. الوغ جانب اخر اللي هضرنا كيفاش غنتيليشارجي البايثون، دونك حتى هو بنفس المبدا غادي نكتبو تيليشارجي بايثون، ومباشره غادي نمشي لبايثون بوان اورg، وهنا غادي نلقى بانه غادي يقترح عليا مجموعه لي فيرسيون. لا ديرنيير فيرسيون هي 3.8. حاولوا تفاداو انكم تشارجوا لي فيرسيون تيبداو ب 2، لان هذيك لا فيرسيون ما بقيناش نخدموا بها بزاف. الوغ نورمالمون غنخدموا بهاد لا فيرسيون ديال 3.8. حاجه اخرى مهمه، تيقول لك بانه امتى اول مره تدارت هاد لا فيرسيون، امتى اخر مره غادي يوقف الدعم ديال هاد لا فيرسيون. مثلا لا فيرسيون اللي هي كومون بو دير 3.6، سيهضروا على ان هاد لا فيرسيون ديال 3.6 اللي بيان سيكوريزي، يعني ما فيهاش مشكل. باش تفهموا لي زيكستونسيون اللي غتخدموا بهم، علاش غنخدموا ب 3.6 باش ما نخدموش ب 3.8، ولا واش نزعموا على 3.8 ولا لا. ف 3.6 اللي سيكوريزي 6 و 3.5 سون سيكوريزي. هاد 3.5 تحطت في 2015، 6 تحطت في 2016. وبالنسبه ل 3.5 غتسالي السيبور ديالها، يعني ما باقيش غادي يتم الدعم ديالها، غتسالي في 2020 في 3 في 13 في شهر 9. وبالنسبه ل 3.6 غتسالي في 23 في شهر 12. الوغ بالنسبه ل 3.8 كتبين لينا هنا بانها بيغ فيكس، يعني ما بقاوش فيها دي بوغ. يعني تم الحل ديال مجمل لي بوغ، وبدات الخدمه بها في 14 في 10 2019، وغتبقى خدامين بها حتى 2024 هي فاش غيتقاد هاد الدعم ديالها. الوغ جينيرالمون هادو المعلومات اللي تعرفهم على لي ديفيرونت فيرسيون ديال بايثون، باش انت تحاول تختار شنو هي لا فيرسيون اللي بتخدم بها. مي بالنسبه لنا بويسكو حنا يلاه غنبداو ويلاه غنديفلوباو، دونك سا سغا بوكو ميو نخدم فيرسيون جديده وتنشوف معاها لي زيتاب اللي هما كاينين. بيان سور ما فيها باس ترجع ل 3.6. الوغ هنا تتمشي دير ديريكتومون داونلود، وهنا بطبيعة الحال راه تعطيك ليكستونسيون اللي غتكون ميسرة، ومن بعد اونغوجيستري سويفون راه مفيهاش اي مشكل. هذه حاجة بسيطة تخي بيان. اذا دابا عرفنا ملي غنتيليشارجيو بايثون، وعرفنا شنو هما الحويجات اللي غادي نخدمو عليهم، دوك تتانستالي جوج الحويجات تكون عندك ديك الساعة القدرة باش تخدم عليهم. هنا غنمشي ليكستونسيون، وغادي نكتب، غنمشي لهاد لوبسيون، غنمشي لفيزيو ستوديو ديالي، وغادي نمشي هنا ديريكتومون بايثون، وهنا غنجي ندير عندي بزاف لي شوا ملي غنكتب بايثون، وغنخدم على هاد الاولى، وراه سي تري تري امبورطون، راه كافيه كبدايه. مزيان.
اذا من بعد غادي نمشي للفايل وغادي ندير نيو فايل، يعني ان نوفو فيشي. اول حاجه غادي نبدا بها قبل ما نبدا نكتب الكود ديالي، هنا بطبيعه الحال جو في اوغمونتي ان بو لا طاي باش يبان لكم كثر. هاد لي زيكستونسيون غادي نحاول نرجعهم هنايا، هاد ويلكم غنحيدوها، وفي نفس الوقت غنمشي هنايا الفايل وغادي نقول ليه سيف از. الوغ من الضروري انك انت في الاول فاش يلاه غادي تخدم انك دير واحد الدوسي ديالك فاش غادي تجمع فيه لي طرافو اللي غادي تخدم عليهم. اول حاجه خصنا نعرفوا بان ليكستونسيون ديال بايثون دونك تتكون بوان بي يغريك. الوغ انا هنا غادي نسميه بايثون تي بي، دونك يمكن تسميه باي سميه ماشي مشكل. غادي نخلص لهذا الدوسي وغادي نسميه مثلا بروميي كود ولا بروميي كود، دونك ديريكتومون ماشي مشكل. وهنا في لو تيب هنا غادي يطلعوا ليا بزاف ديال لي تيب. جو في طابي بي، الوغ اوتوماتيكمون غادي نلقى البير بي اش بي اي بايثون. الوغ مباشره غادي نختار بايثون وغادي ندير انغيستري. تري بيان. الوغ دابا غادي نبداو اول حويجات اللي ضروريين. ملي تانستالي ليكستونسيون اللي هضرنا عليها فانت ديريكتومون تيتزادو عندنا هاد لي زوبسيون بروبليم اوتبوت تيرمينال اند ديبوغ كونسول. الوغ هنا تيولي تيسمح لينا باش انني ما محتاجش نمشي نخدم في شي ايديتور اخر، دونك تنولي خدام كلشي عندي في الانترفاس اللي هي قدامي. نبداو بسم الله. اول حاجه بايثون علاش مزيان؟ كي قلنا تتهز فيه الالغوريثم كما هو تكتبو سو فورم ديال ان تكست، بمعنى ما غيكونش عندك مشكل كبير في انك تعرف كيفاش تخدم على بايثون. دونك تتهز الكود كما هو، دونك داك الالغوريثم اللي تتخيلتيه في راسك تترادويه الكود، ما فيهش بزاف ديال التعقيدات. مثلا حاجه بسيطه، الا خدام في جافا وبغيتي دير لافيشاج ديال الميساج خاصك تكتب سيستيم اوت بوان برينت ولا بوان برينت. البايثون لا، ديريكت تكتب برينت. حاجه اخرى خصنا نعرفوها على البايثون، دونك هذا بدا الكود ساهل، كاينين دي دو بوين ما فيهش كثر لي بوين فيرغول، فيه تيبوغاج ساهل، يعني فين تيوقع لي تيقول لك شوف هذا السطر في هذه البلاصه تيقول لك هنا راه كاين مشكل. هذه حاجه اخرى مهمه. حاجه اخرى تخدموا بها البيج داتا بزاف، يعني دوك لي دوني اللي كبار وهذا. دونك البيج داتا ما غاديش نحاول نشرحها لكم بهذا المعطى، ولكن الدومين اللي هو مطلوب بزاف تيخدموا به البونكات، يعني فاش يكونوا لي زونجستخمون كبار بايثون تيمشي بواحد الطريقه مزيانه. علاش؟ لان الفيشي ديالو تيكون خفيف، الوغ ملي تيكون كود طويل ما تيكوناش نلقاو فيه بزاف ديال لي دوني. حاجه اخرى بين قوسين، جوجل خدم على البايثون. كاينين بزاف ديال لي سيت اللي هما خدموا في لاباز ديالهم بايثون، منهم جوجل. كاين كود بايثون في بزاف ديال لي زابليكاسيون ديالو، لان جوجل ما خدامش بان سول لونغاج، عنده بزاف ديال لي برودوي. كاين بزاف ديال البرودوي ديال جوجل اللي خدموا بالبايثون. مزيان. الوغ البايثون نبدا بسيط، هو انه ساهل وتينفع بزاف لي زيتود سيونتيفيك. داكشي علاش تلقى الدراري ديال الكلاس بريباراتوار تيقراو بايثون هو الاول، وفيه بزاف ديال لي موديول. وثانيا راه ماشي جديد بزاف، نقولوا في فيرسون ديال 2.7 راه باديه من 91. نبداو نقولوا بسم الله ونبداو باول كود اللي حنا غنحاولوا نخدموا عليه في البايثون. الوغ كبدايه غنجي نكتب هنا برنت. حاجه مهمه هو انه منين انستاليت هذيك ليكستونسيون ديال ليكستونسيون اللي انستاليناها ديال بايثون، فهو ولا تينفعني وتيعطيني بزاف ديال لي دوني اللي يمكن ليا انني نخدم عليهم. الوغ انا كبدايه غنجي نكتب هنا برنت، وضروري انك تكون مشيت للبوان بي ايكغيك باش هو يخدم معاك بهذا الشكل. الوغ غندير برنت ومباشره غادي اون فوا نكتبو برنت غادي نكتب باغ اكزومبل ندير هنا بونجور ونكتب هنا سي مون بروميير programme. Là, c'est ma première ligne. Ou bien c'est mon premier code en Python. Mon premier script. اللي جبنا نكتبوه ما عندناش مشكل. الوغ اون فوا تنسالي هنا تنجي وتندير هاد ران. الوغ هنا ستارت ديبوغين يمكن نخدم على نورك على اف 5 سا فا مارشي. جاتون ان بو. فوالا. دونك اون فوا تدوز لوبيراسيون صحيحه فغنشوف الاوتبوت. فوالا. فوالا اون فوا نساليو دونك هنا تيعطينا دونك يا با دو بروبليم. الوغ اون فوا تيعطيني بان ما كاينش مشكل، دونك انا ما عطاني اوكين ايرور اوكين، يعني هنا عطاني كلشي مزيان. دونك هذا هو التيبوغاج هو اللي تيشوف واش كاين شي خطا. مثلا نجيو باش تفهموا التيبوغاج شخص به، جيت درت هنا اي وجيت درت ران ودرت ستارت تيبوغين، هنا راه تيعطيك لي زيرور. ها هو هنا جا قال لي فوالا راه كاين واحد الخطا، كاينه واحد ليرور. مي تنوريك تيقول لي انديفايند فاريابل برنت، يعني تيقول لك ان هاد الفاريابل ما كايناش اللي خدمتي عليها. مزيان. انا فهمنا دابا شنو هو التيبوغاج. الوغ كاينه ليطاب اللي حنا غادي نبغيو ديريكتومون، وانا غنجي نوريك ديريكتومون على هاد لابتيت فلاش. وهنا
run بايثون فايل ان تيرمينال. غنجي نورك عليها ديريكتومون. تقول لي هنا في البروبليم ما كاين مشكل، تنمشي هنا للتيرمينال، تيجي لي افيشاج ديال التيرمينال، وها هو هنايا فوالا شتو لو ميساج اللي كتبنا، ها هو فين دونك بي اس، يعني هنا تقول لي فوالا لو كود فين خدمنا، دونك كاين ويب 5 اناكوندا بايثون بوان اكزي، فوالا ها الفيشي دونك لو لين تاعو كامل، وهنا دونك لو فيشي اللي هو اش بروميير كود بوان بي ايكغيك، اي فينالمون تعطيني لو ميساج اللي انا باغي، ها هو هنا فين كتبناه. لاحظوا معايا دابا الا جيت درت اونطري وجيت كتبت مثلا برانت باغ اكزومبل 5، الوغ اوتوماتيكمون نجي ندير اكزيكوتي، ها هو غادي يطلع ليا هاد لو كود وغيطلع ليا 5. وغادي من بين اول الامور اللي حنا خصنا نكونوا عارفينها على بايثون دونك كبدايه. الوغ هذا من بين اول الامور. الوغ ندوزو للجانب الثاني اللي حنا غنبداو نخدمو عليه، لي فاريابل. كيف ما كاع لي لونغاج كاينين بزاف الانواع لي فاريابل، غنذكروا الاشهر منهم. مثلا بايثون الا جيت كتبت انا بكل بساطه الا قلت له ا ايكالا 5، ا ايكالا 5، فهذا تيعني بانه راه اعتبر بان هاد ا اون فاريابل. شنو هي فاريابل؟ هي واحد ليسباس في الميموار اللي غتحط فيه دي فالور. بحال تقول مثلا عندك واحد البيت في الدار، هذاك البيت في الدار تيمكن نجي نحط فيه في الاول 5، نجي نحط فيه من بعد 6، 5 الناس، بعد شويه كانوا فيه 6 الناس، فهو سميتو ديما البيت. ولا مثلا في المدرسه كاينه لاصال 1، لاصال 1 يمكن يكونوا فيها 20 الناس مع العشرة، هي راه بقات سميتها لاصال 1 ولكن الكونتوني ديالها فيه 20 الناس. واحد شويه خرجوا جاو 40 واحد جلسوا في هذيك لاصال. غادي نقول عاوتاني بان راه الكونتوني هو 40 واحد، وديك الساعه لاصال راه هي او تتاخذ اخر قيمه. وهادشي اللي غادي نحاولوا نفهموه هنايا. هنا لاحظوا معايا قبيله فاش خدمت على 5 ما كتبتش هاد لي زاكولاد. علاش؟ حيت 5 ستا نونتي. ولا جيتو شفتو دابا فاش تندوز هنا، لان خصكم داكشي اللي تكون اصلا ديك ليكستونسيون غتنفعكم بزاف. فاش نجي نوريك هنا على 5 تيجي ليا 5 2.1. هنا فاش نجي نوريك على هاد لو كا، فهنا تيعطيني بان هذا راه عباره على اون شين دو كاركتير سترينغ. كاين نوع اخر اللي هو بوليان، يعني لوجيك، ترو اور فولس، صحيح ولا خاطئ. كاينين انواع كثيره ما غاديش نديطايو بزاف، نهضروا على هاد الثلاثه بعدا في الاول باش ما نكثرش عليكم من الاول ونمشيو دقه بدقه. الوغ انا جيت هضرت هنا على ا ايكالا 5 وجيت من بعد وانا نقول ليه ا ايكالا 6، وانا نجي دابا وهادو بجوجهم يعني اش وقع؟ عطيت له ا 5 وعطيت له ا 6. جيت وانا نقول ليه برانت ا، في نظركم اش اللي غادي افيشي لينا هنا فاش غنقول برانت ا؟ هذا مبدا كاين في كاع لي لونغاج باش نكونوا بساط. الوغ ملي غنقول ليه برانت ا، لاحظوا معايا ا ما درتلهاش لي زاكولاد. الوغ هنا غنجي وغندير اكزيكوتي، وها هو هنا غادي يعطيني فوالا. دونك انا نحيد هذا الميساج باش ما يبقاش مبلصنا، غنخلي غير هذا ا ايكالا 5 ا ايكالا 6 برانت ا. دونك هنايا غادي نجي وغادي يعطيني في لافيشاج اش 6. الوغ بحال لانه 5 ما اعتبرهاش، يعني ملي خديت عطيتها في الاول 5 وجيت من بعد عطيتها 6 ما تياخدش القيم كاملين، تياخد القيمه الاخرانيه اللي حنا عطينا لها. حاجه اخرى مهمه، تخيلوا معايا جيت دابا وانا ندير لي زاكولات، فنظركم اش بيوقع دابا؟ حولت لو تيب من اونتي حولتو لاش بكل بساطه السترينغ. دونك هنا ملي غنلونسي فانا ما افيشاش ليا 6، هنا كاين فرق ما بين ا وما بين ا ماجيسكول. حاجه اخرى غادي نجي نعطي هنا مثلا ا ما بين ا وما بين ا اونتر اكول. الا جيت عطيت ا القيمه 7، الوغ الا جينا عطينا ا دابا القيمه مثلا 7 وجيت ولونسيت هنا هاد القيمه وجيت قلت ليه دابا من بعد برانت ا وجيت واش كاين فرق؟ فوالا. الوغ هنا غنحيد هاد ا هنايا، دونك نخليها كوم اون فاريابل، يعني غتهز ليا القيمه ديال ديك لا فاريابل. لاحظوا معايا عطاني 6، ولكن الا جيت قلت ليه برانت ا، هذا هو اللي خصكم تفهموه انهم مختلفين. برانت هي افيشي، يعني برانت هي طبع، يعني افيشي القيمه ديال هذيك الفالور اللي درناهم. الوغ هنا تناخذ القيمه ديال ا، فوالا. دونك هنا تيعطيني 6 وهنا تيعطيني 7. دونك باش نفهموا بان البايثون اللي سونسيبل على لاكاز. شنو هي سونسيبل على لاكاز؟ يعني الا بدلت الماجيسكول المينيسكول تيتبدل القيمه. الماجيسكول راه حاجه والمينيسكول راه حاجه، يعني ا مينيسكول راه فاريابل بوحدها و ا ماجيسكول راه فاريابل بوحدها، ماشي جوج الحوايج بحال بحال، ماشي بحال لاش تعمل تكتب ماجيسكول والمينيسكول يا با دو بروبليم. اذا هنا خصنا نردو البال لهاد المساله. حاجه اخرى مهمه، باغ اكزومبل انا هنايا والله بادي وهذا النهار الاول وبغيت نقول فوالا راه هادي انتروديكسيون بايثون. اش غنجي ندير؟ تندير دياز، دياز اللي بطبيعه الحال الظرف كتخدموها تدير الجينيرال مع 3 الفوق دونك تعطينا دياز. غنجي نكتب مثلا هنا انتروديكسيون بايثون، انتروديكسيون ديريكتومون. الوغ انت كتب انتروديكسيون يعني تقديم. غنجي دابا لونسي، شوفوا معايا لافيشاج. لافيشاج افيشا ليا جوست ا و ا، يعني ا اللي قلنا 7 وهذا، ولكن هذا انتروديكسيون ما هضرش عليها. الوغ علاش ما هضرش عليها؟ لان هادي تسمى ان كومونتير. اشنو هي خدمه لي كومونتير؟ كومونتير مثلا انت
خدام بزاف الكودات وهذا وبغيتي تنظم هذوك لي كود، ولا مثلا هزيت هذا الارتيكل مثلا بيسميه انتروداكسيون ولا بيسميه افيشاج دي فالور ولا فاريابل ولا هذا، فانا مازال بغيت نخدم بهكا، ولكن بغيت منين نعاود نحل الكود ديالي نلقى معلومات على اش تيدير هذا الكود. يعني مثلا هذا الكود بيرمي دافيشي لي فالور باغ اكزومبل. اذا هذه من الامور اللي هي مهمه. اذا هذه تسموا دي كومونتير. لي كومونتير في البايثون تنديروا لهم دياز. دونك فيما شفتوا دياز يعرف كومونتير. حاجه اخرى، الناس اللي تيديروا توتوريالز بزاف في الانترنت، يعني تلقاهم دايرين ديما اش دياز، وتيبقى يشرح لك فوالا راه هاد لابارتي الكود اللي بغينا نديرو فيها، هاد لابارتي ديال الكود اللي بغينا نديرو فيها. اذا هادو مجموعه ديال الامور. الوغ نعاود نفكر بالزربه اش يمكن نديرو بالبايثون. الوغ بالبايثون يمكن نخدمو به في لي زابليكاسيون ويب، يمكن نخدمو فيه في الديسكتوب سوفتوير، يعني زابليكاسيون في البي سي ديالنا، يعني اللي تيخدموا بحال كي تيدير فيزيو ستوديو باغ اكزومبل. يمكن نديرو به لا كونيكسيون لي باز دو دوني، يمكننا نديرو به لا ليكتور ديال لي فيشيي، يعني اللي نكتب في ان فيشي نموديفيه نسوبريمي ندير اللي بغيت بالفيشي. البيك داتا هي اشهر حاجه فيه، وانه دوك المشاكل ديال الرياضيات اللي هما تري كومبلكس يمكننا اننا نعتمدوا عليهم. داكشي علاش درت لك كلاس بريباراتوار تلقاهم تيبداو من الاول بالبايثون. هو فريمون ساهل لانه يمكن يخدم عليه اي واحد، ولكن تيحل في نفس الوقت في ديك السهوله ديالو تيقدر انه يحل المشاكل الاكثر تعقيدا في الرياضيات، وتيقدر الدري انه يشد داك الالغوريثم ولا ديك المنهج اللي بيحل بها شي بروبليم ماتيماتيكس تيدوز به لهاد لوكا. والبايثون دونك يمكن نخدمو به في بزاف ديال لي بروتوتيب، يعني سيرتو في الانتيليجونس ارتيفيسيال تيخدم بزاف. الوغ علاش نقولوا بان البايثون غادي نخدمو به؟ اول حاجه البايثون ما عنديش مشكل جا يخدم في هذه البلاتفورم ولا لا، دونك يخدم في لي بلاتفورم كاملين. صاحب البي اش بي في هذه القضيه عنده السانتاكس ديالو ساهل بسيط ما فيهش مشاكل. تيمكن لي ديفلوبر يعني يخدموا ويكتبوا بزاف لي كود بالزربه، واخا هما كانوا تيديفلوبيو دوطخ لونغاج، لان لا لوجيك ديالو قريبه بزاف ديال لي لوجيك، وعنده الانتربريتور ديالو اللي هو بسيط وفيه بزاف لي دوني اللي يمكن نخدمو بهم. عاد زيد على انه تيعتمد على سكون ابل لورينتي اوبجي، يمكن نخدمو على لورينتي اوبجي. ويمكن لينا اننا نخدمو تاع لورينتي اوبجي، يعني فاش يكون عندنا لي كلاس نقادو دي زوبجي. مثلا كنقول عندي واحد الكلاس هيومان، هذا راه اوبجي، ونبقاو نخرجو بمجموعة لي دوني من هاد لو كود. تري بيان. اذا حنا فهمنا دابا كيلكو زافونتاج بالزربه على البايثون. شفنا بالاول بانه راه كي تتبدا تقول بسم الله بانك يمكن لك تخدم على لي فيرسيون اللي انت باغيهم في هاد لو كود. اذا هذا من جهه. الوغ فاش تسالي شي بروغرام بطبيعه الحال تيمكن لينا ناخدو مجموعه ديال لي دوني اللي يمكن لينا نفهموهم. فهمنا كذلك شفنا دابا تشوفوا معايا دابا مثلا لي زوبيراسيون ماتيماتيك في البايثون. باغ اكزومبل يمكن نكتب 5 زائد 3 ونلونسي. دونك انا نحيد هادو دابا كاملين، نكتب 5 زائد 3. لاحظوا معايا في لافيشاج هنا ما عطانا والو. علاش ما عطانا والو؟ لسبب بسيط، لاننا ما قلنا ليه ديال لا افيشي لا والو. اذا هنا ديريكتومون نجي نكتب ليه برانت ونحل الاقواس ونجي ندير برانت. فوالا 5 زائد 3. جو لونس ماتنون. غتلاحظوا بان عطاني 8. دونك il peut faire des calculs et des opérations mathématiques. الوغ شنو هما لي زوبيراسيون يمكن يدير؟ باغ اكزومبل انا غنجي ناخد هنا غنعطي دابا ا تتساوي مثلا 10. غنجي نعطي البي قيمه ديالها مثلا هي 6. غنجيو نشوفو دابا شنو هما العمليات اللي يمكن نديرو. هنا غنقول ليه برانت اش ا بلاس بي. الوغ هنا ملي غادي نلونسي فاول حاجه 10 زائد 6 عطاني 16. مزيان. غنجي نقول ليه مثلا اي ماينس بي، يعني ا ناقص بي. فوالا 10 ناقص 6 غتعطيني 4. فوالا لافيشاج تاعنا ما فيهاش مشكل. تخي بيان. جينا دابا بغينا الضرب. 10 في 6 غتعطينا 60. تخي بيان. عاوتاني غنخدمو على القسمة. غنقسمو على بي غادي تعطينا 1. الوغ فاصلة جو بونس فوالا 1.66. دونك ما عندناش مشكل. كاين واحد لوبيراسيون وحده اخرى تتسمى لو غيست دو لا ديفيزيون. شنو هو لو غيست دو لا ديفيزيون؟ 10 يعني غدير لا ديفيزيون كليتين
10 اللي قسمتها على 6 غادي تضرب واحد في 6 غتعطيك 6، غادي نقسم منها 6 نقسمها من 10 غتعطيك 4. الوغ لو غيست ديال هاد لوبيراسيون ديال 10 اللي قسمتها على 6 لو غيست ديالها هو 4. دونك تيتسمى الموديولو، وهذا كاين بطبيعة الحال تا هو في كاع لي بروغرام. الوغ هنا 10 اللي قسمنا على 6 باقي القسمة اللي غادي يشات لينا غادي يكون هو 4. برافو. دونك احنا دروكا عرفنا بعض العمليات الاولى اللي خصنا ناخدو. حاجة اخرى، دابا انا غادي نحاول ندير واحد المقارنة، سي بون. الوغ اللي هي لي كونديسيون. الوغ انا غنمشي معكم بواحد الطريقة غريبة شوية في البروغراماسيون، ولكن بغيتكم زعما البروغراماسيون تبغي شويه انني نقول بسم الله ونبدا، حيت هاك ولا هاك ما غنوصلوش ل 100%، حيت ديما خصني نقلب. دونك كل ما تعلمتي اكثر في البروغراماسيون، بريسك هاد لا ريغل كاينه في لا سيونس كامله، باش ما انت تعلمتي اكثر باش ما انت عرفتي راسك ما عرفتي والو. ما كاينش واحد غيقول لك انا ميتريزي كاع لي تروك، دونك غيكون تيكذب عليك، ولكن قادر انني نضرب مع لي تروك كاملين بحال نلعب ماتش الكره. دونك تتلعب ما ضامنش النتيجه، ولكن تعرف لي تكنيك تتلعب عليهم انك توصل للريزولتا اللي باغي. الوغ غادي نخدموا على اف، وغتشوفوا معايا هنا لافونتاج ملي حنا مانستالين هذيك ليكستونسيون اللي غنكتب اف. شفتوا اش دار؟ عطاني اف كونديسيون باس از باس. واش فهمنا دابا شنو هي اف؟ شنو هي اف؟ اف الا ترجمناها بالفرنسي هي سي، بالعربيه الفصحى هي اذا كان، بلغتنا الدارجه هي الى. الوغ الى اش كان اكبر من بي، شنو دونك هذه هي لا كونديسيون. الشرط شنو هو الشرط؟ الا كان ا اكبر من بي، يعني الا كانت 10 فايته 6، غتقول لي باغ اكزومبل غادي باس اش بيوقع. شفتو هنا اش داير 2 بوين. هاد 2 بوين يعني هي باش فوالا راه هادشي اللي جاي من بعد راه تابع لديك اف. حاجه اخرى هنا كاين واحد 4 ديال لي زيسباس تيبين بان راه هاد البلوك ديال اف، هادشي اللي بيوقع، هاد الباس اللي مكتوب دابا هنا، الباس اللي عطاونا بار ديفو راه تابع ليه مباشره. انا في النصيحه في الاول هنا، هادو كتبوا هاد اف وهاد كتبوا هاد از. حسن في الاول ما تستعملوش كاع ليديتور غيسهل عليكم، ولكن من الافضل انكم تكتبوها باش تتولفوا هاد الكود تخدموه. الوغ غنقول ليه هنايا برنت فوالا، وغادي نقول ليه هنايا لو ماكس اي ا. فوالا الوغ لو ماكس دونك فوالا هو ا. وغنجي نقول ليه إلز. اشنو هي إلز؟ هي سينون بالفرنسي، هي في حال لم يتحقق الشرط الاول، هي الا ما كانش. دونك هنا غادي نقول ليه لو مين اي دونك لو ماكس. سمحوا لي، دونك الا كانت اكبر من 6 راه الماكسيموم هو ا، والا ما كانش راه الماكسيموم هو بي. دونك لو مين اي لو ماكس، جو مكسكوز، لو ماكس اي بي. مزيان. جو في لونسي. هنا يقدر يكون شي مشكل، انا اعتبرتك ما كتبتو. فوالا دونك كاين مشكل مع ديك لو ماكس. دونك غنسمي انا كاع نمشيو باش ما ندخلوش. كاينه حلول اخرى صعيبه شويه، ولكن غادي نمشيو بطريقه بسيطه. لا فالور ماكسيمال اي ا. وهنا غادي نعاود نقول ليه لا فالور ماكسيمال اي بي. شوف دابا اش درنا هنا؟ اكبر من 10. اش قال لي؟ الا كان سيدي اكبر من بي، يعني هو شوف هاد الحاله واش فيها اكبر من بي؟ هو 10 و بي هو 6. الوغ 10 اكبر من 6. الوغ الا كان اكبر من بي، قول يا سيدي لا فالور ماكسيمال هي. ما كانش راه لا فالور اش ماكسيمال هي بي. جو لونس. هنا مشكل هو اننا ما تعاملناش معاه كوما تكست، وكان خصني حتى في الاول، جو ميكسكوز، حتى في الاول لانني ما درتش هاد لي زاكولات، جو ميكسكوز. دونك فريمون هنا ما درتش لي زاكولات، دونك اعتبرهم كوم دي فونكسيون. داكشي باش نقرا قبيله ماكس، يعني دابا حتى الا رجعت كتبت لو ماكس ما غاديش يكون عندي الخطا. ها هو شوفوا معايا دابا هنا الا جيت كتبت لو ماكس اي، هو اصلا دابا تعتبرها جمله صافي، تعتبرها كاركتر. لو ماكس جيت انا تا هو درت لو ماكس اي بي. مزيان. جو لونس. شوفوا معايا. دونك حيت ا اكبر من بي، حيت ا هي 10 و بي هي 6، قال لي لو ماكس اي ا. نجي دابا سيدي نبدل القيمه ديال بي ونعطيه 16. اش غادي يدير؟ لو ماكس اي بي. شفتوها؟ دونك سي تري بيان. الوغ دابا حنا ولينا نفهموا لي كونديسيون كيفاش تيخدموا، نعتمدوا فيهم على هاد النقطه، و تيولي بسهوله يمكن ليا
نلقى الشروط. الوغ هنا بدينا تنديرو اول بروغرام وبدينا تناخدو نقاط مهمه في هذا الاطار، وخدمنا قبيله على مجموعه ديال المعطيات اللي ضروري اننا ناخدوهم في هذا الشكل. دونك هضرنا على لي كومونتير، دونك شفنا با مال دو تروك اللي هما كبدايه يقدروا يخليونا تكون عندنا القدره نقولوا بسم الله في الدومين ديال البايثون، ويمكن لينا نخدموا على هاد لي باز كبدايه. الوغ جو فو ريميرسي، بون شانس et à une prochaine séance ان شاء الله toujours في